اتمتنا اسماء مرحبا سيسون زفلا ونار المغربية مرحبا سيسون ارث دويلت بوسا السيد مثلا فاد نغار ارونار قدش ان مولاي ثمورتنا الترافال قدش les syndicats ثمورتنا mais il y a un projet de loi يون القانون فاتي تشوفون مسفهم فلاس السنة دي مجلس الوزراء مسفهم لنا الحكومة باش تساعدين وبعد ترى l'étape تساعدين les députés وكيك جان يعني اطاس les syndicats اكزافن ولا comme quoi la loi جات زيارة في الخدمة السنة تكسمام المعنى ال syndicats يثمرتنا ايمي نو هنا تولين comme quoi ذا التضييق في الوقت شاكي les syndicats ديال الجان اظن ذا فون كيقار comme quoi الى نسلم القوانين جديدا باش انسق مقد شاكين les syndicats ونتجنا خمنا شو سنية هوان des fois غلق تمورت يعني شكشام تسرتي دي قداش نسن وكي تمغلي ودافو donc ساكات مثلا فاد نوار تمثل تاكي سوازاليس خاطر وكيس ال futur لقدش les syndicats مورتنا باش نفهم تمثال تاكي هذه لو كنا ماس عمورة بوعلم وكي ذم دبار ونمالو لسطف سيل زاسي بوعلم الزوف لك ويعطيك الصحة مثل راسك وكيدنا. الزول فلاوين الزول فلاك سليم الزول كويري توالين مغاربيه داخل تمورت دي برا تمورت بلا ما تشوغا عثين في نوضا داويط اك ذي قداش les techniciens المغاربة. تنميرت نوفكات تنميرت كاسي بوعلام donc à sujet بوساكي la loi نا ال projet de loi ايفانا دي سيغمن اقدش les syndicats. سي بوعلام ثم زود كان الكال فما c'est quoi ال projet de loi ياكي شو c'est quoi son but ثاني اشي مكنوي يعني même les كان نهضر في syndicats en général c'est syndicats autonomes بصح ما فري داكي même les syndicats وذافو كي يقبلوا ذافو وساند ميغال la loi ياكي. ثاني ميرتيكل تنظن وساند ميغال نوثني كلا تسفيق ناس تسد النوفان خاطر هو كي القانون كي يتعدد في القوانين الناظم. ذا شو قلنا داخليس داغل الا سوتورنا داخل تدرن المعاهدات les conventions signées avec les organisations internationales c'est-à-dire داخل تلا هضرت في la démocratie la convention 87 اكد 89 l'Organisation internationale du travail معناه انه ثني خدمن اي النظام ذا شو بغي غادينا بلي كتيكل تاكي نجبر سنين ثاني ميرت ويكيا دي سوفغ يعني القانون كي غار اما كني خدمن في la loi ني درنا la retraite سدوكرند les syndicats خاطر تحوزا النولا كي يخدمن اكو les syndicats ديك التاكي دا عندي يخدمن خاطر ماشي les syndicats autonomes كانوا اللي قلنا ماشي ال pouvoir mais même ال syndicat كلان pouvoir يقدر لي كلام نظري كدان يتسن في كلتاكي حلفان السيدة تعدان زعما غادي تعدان الحدود داك نقارن ماشي كي كذا قنسلحو بالسواع ثاني دي نقار الا قال نظر زاد الا قال ديرين نشاورا كرانا ولاش خاطر شاورنا راه دا مس باش نفهم شوية كانت لا ال projet de loi كي d'habitude y a une tripartite d'habitude تملال لنا les syndicats لوك وذافو la loi كي اسك شاور نكون اسك قيمة في الطابله باش تشوفهم شو قلنا ندير القانون كي تاكي تمنزو دابا كنا فهمنا هاد لا وإذا كون لاك ال domaine وصرانا هذا شنو تنيض c'est la loi في قارن اكس الحوين امكرايا تخدمض القديش ونمالو لل syndicalisme اك ذي زرفان يخدامن c'est-à-dire وكا ذي remplacer غير قارن la loi 90 14 c'est-à-dire تخمنو 1990 اك la 90 01 وإذا كي غاد يقارن النزاعات العامل لما المخالف ديال الخدمة امي نروح ادنا في بايرانا في فرات donc هذا فاش نهضر كتورا قانون الحق في الاضراب لا غنا حل النزاعات كي قارن ادفرو تمثال إيمي فاهم تورا تمثال عاد لو كي تفهمت روح نويكي خدمن ديال القانون parce que ماشي ميتوري يغد كان. Une copie, pardon, كان راه يتسوفغن la copie. هضر في القانون كي déjà شحال ثلاثه ينجموعن ينغلفن les conseils des ministres، ومن بعد تيك كذا ذكرنا القانون كي l'avant-projet du moins، المشروع كينا عندها ترى دوض سقسينك ور شاورني يوين خدمتي وحدس واحد نسل سورينت direct le parlement. لا بي قارن bien sûr ال parlement سد نزرع ملكي تكمل السعدين بعدين نكونوا ونشجرا السعدين كي يسني هو. Donc اثن تورا اكني قارن هضرن فلاس اتيتودي داخل تسقاموتني la commission يوي قال la commission de santé du travail, du monde du travail. ثلاثه كي عدان ساولن ديكرا les syndicats, même l'UGTA, les syndicats autonomes plus تمديت واحد l'UGTA, même l'UGTA تشاورنا ذيك التاكيا، même l'UGTA وشاورن يون خدمن واحد السد اللي درنا اثر le danger غف القانون كينيا. نوثنيك السوتورنا شحال يلاق الحوار، الا كان مشاور، الا قا باي انا غنتمسكساي تيك التاكيا روحن واحد نسن وكي سي ستروميتا دينيا ولا صعب وكي القانون العقوبات. Donc le projet de loi سي بوعلم سوف بلا ما شاور نكون بلا ما شاور les syndicats ذاكي ديوت تيسنات. Donc هذا عندنا البرلمان ممكن داكشي البرلمان زراوني عيني عندنا صغور سي هذا عندي automatiquement تقبلن في تقبلن. بصح c'est quoi d'abord؟ C'est la première fois qu'il y a des lois depuis 90, c'est ça؟ La dernière loi, c'était en 90 ممكن دنيا. تنمير نعطي la 90 14 En 1997, la loi qui réglemente الحوين امكانات تصرحوا انمالو، امكانات تفرض تمثال، امكانات تخدم congrès، امكانات. Mais c'est vrai que كلنا نتيد باللي la loi ني 90 سنه، 33 سنه سوا سوا في فيفري 33 سنه. Le monde du travail يفد اكيد يتعيشوا خدام زيك اكيد لا زيك قارن ال système les socialistes وين تبدل الى قد نعيود معناه دي ثموراير كلية تعاودن القوانين وكنا دايرين خير نكني تورا نصوض الناس يجتانا غلق 94 اجتلا الوايا 90 14 خير بوكي دبوي ما كا parce que كي دبوينا كي il a tout fermé et en plus de ça يروح ميال contre les conventions يتسني l'Algérie, de la convention 87 et 93. الى كوي غادي يشبح سيسد الزرن بالليك تمورت كنت غوتيليا من مين يتسنيا في la loi internationale. القانون في السنيا internationale نتي سفلى القانون تمورتيس. Ça veut dire les conventions internationales كي سنيا l'Algérie اتن سني la loi 90 14 ديني كي جا كليا en 2019 اسمي غوكين اتفكن l'agrément الى السياسه la Confédération des syndicats algériens نسوتر ذاكي ميرا سلوايا تمورتك وين موثنا ترحم ربي وين قلنا انت حبسان نغلا فهم زوار نسوتر إذن وتقدر انا راك يا والو حسيبنا راه غا نروح نورا نشكا وين وقال ال Bureau international du travail اسمي نفكا l'ordre سينا ذا شو قدران. Ils ont fait une révision de la loi qui 94 بالمية يا تعدى فوتيت le 25 افريل 2022 يقعد ننوا داين. Mais ذا شوي مريا كان نتي نخدمي تقول déclaration ذا شو غدنا نني داتا ساعات تواكي هذا انا غلا فاكيد سكاني ما كان شربا ministre du travail ذا شو زندينا دي لابيل سينا إنا سكن يهضر بفوتيف في القانون كي la révision la 94 نانا خاطر جوان كي 2022 نسال اثنا تسقسي دي ال Bureau international du travail la session chaque mois de juin. Donc كن يهضر mais انا دوات نندق لا غاود نتهكير تخزبي تشو تساكينيا. Donc c'est la 90 14 اكني فغيري خص نكوني نفكيسن les propositions اي غريك ديني غورو من غارس les députés كاع خاطر mois de mars كيرين دي ساولن داع كرا les syndicats يقروحن والناس تروحوا ترى نزرا وتدير والو. كاين les propositions كرا les articles. راه راجع انا راه في الدران والله ما سمح سن ساعة تاكي هو وذا فوياكيا تورا دا غانا تزورو كيف donc كسنا 94 ران un code pénal bis انيدا اكس 164 les articles من يعني ميردو كانو حارزات لو غير الفير مي تدرا la convention 87 اتانا توارين الغاشي sur internet اشحال تسعة 21 articles 21 les articles c'est tout نكوني ذاك القانون كاع جديد اكسعان 164 بغانا غدكشمن اغدينين même امكان نتغامك الطابله ما نجمع ذا شراناتش ما يفوس ما ضرا يفوسنا غزرماط انا نزوي c'est-à-dire كشمنا dans les affaires internes des syndicats alors que je pense c'est l'article 2 ما ساعة elle interdit oui l'article 3 le point numéro 2 de la convention 87 et déclare les autorités publiques doivent s'abstenir de toute intervention de nature à limiter le droit ou à entraver l'exercice légal des organisations syndicales. دينا في قارد بلي كنت كتشمنا راه قلت زريضه حسبنا داك اشحال العهده تيزمر التيريض حسبنا بغانا دينينا اشحال les membres قلنا قد صعود قال conseil نيني اكلي يهضر ربي ماشي la démocratie تاكي في تهضر داخل نوثنيك ديبا جانسن اسمي يتكتبن تزوار تنسد تزوار كتبن باللي كنروح نسحو كثر توكدوج la démocratie ذا يدي جان الغير. OK ما بو انا ما دغال على الغدا قدنا شيني خاطر apparemment كدنا شي مرة les syndicats مقال la projet de loi كان كرا les points عندك soit comme quoi c'est un danger pour la démocratie, c'est un danger pour les droits syndicaux. سام كونوي c'est quoi les points وكنزعف يعني صح. با زعما غتبداو سوادا c'est la fin c'est la fin اللي la dissolution de certains partis politiques et de certaines associations قال لك 90 14 سيني قاعد même de la convention 87 les autorités publiques وساعات ترى ال droit ادخل une dissolution d'une organisation syndicale les organisations des travailleurs déjà donc نهضر في la dissolution حل منظمة نقابيه ادخلت في منزل فاشو par exemple ال danger لانك ما قلنا تخدم اطاس les grèves نوثني سماناس اضرابات غير شرعية mais شو الاضراب غير شرعية اكيد. يا ولا غفلت la connexion مسبوع علم زعما يغدر ضرورنا مسبوع علم معليش ثانو كنا ذا مس بلايد جمير وكذا مغنس دي سيرتي سي فرنسا يغاد سي بوعلم. oui ذا réseau سمحيه معليش ولا شغالي pardon يعني تعطي الغرا ارنان لا 94 14 إما يون سمانة détaché mis à la disposition du syndicat المندوب ويتسيري la rupture des relations de travail ترى l'article 119 نيك ما تغارض مندوب دقيق la danger après تصور ديال الغاشي ارواحد اتخدمض syndicaliste اكينيك ما تخريه ايغا تعليق علاقة العمل il y a une rupture des relations travail et وتوخلص دارا داغان la promotion وتروحوا دار ديال les promotions اد بلوكين انت راه داك شي syndicaliste كيخدم باطل باطل خاطر تسمى باطل ni les payés ni يديرحوا دي la promotion ni هاد l'article 65 ديال في تبديا حل النقابة بالاضراب اللي خدم la grève oui légitime السمانه نوثني bien sûr هذا toujours غير شرعية. كشمنا دان à chaque fois راه تخدم الحاجة الى قد يحضر l'huissier de justice à chaque fois une réunion n'importe quoi الى l'huissier de justice ça veut dire ف la confiance ذاكيه دي ثمور ثاكيه يزيك كان يمكن نخدم ومن بعد داغان كشمن les libertés individuelles ذا شو الا اغنير la connexion le réseau دي سي بوعلام تيك نظن الى problème لا كمل اولك مش غالي معليش. معليش الا داغن تكشمن des les libertés individuelles اني ذا قارن باللي كيون ما يتكي dans un exécutif ou parti politique ولا قال ديريك l'exécutif داغن d'un syndicat mais ما قبل انت ورباعيس parce que c'est des élections انتخابات يسقارن وكيف فوطين فلات ام كنت تفرق غير نكوني هذا شو درنا وقول نكوني pour الساتاف nous rien, nous n'avons pas de leçons à recevoir, au contraire. ذنوثني تيرفذن في الساتاف l'article 5 نا يقارد non au cumul de mandats politique et syndical عهده حزبية وعهده نقابيه وقلنا اي غير parce que مثلا يون ند فوق الرويد ال syndicat comme moi je vous parle 2005 ور يون خبر راه c'est vrai مثلا يون الا خبر هكا ويا ضد mais ماشي كل واتي ديني زريض شحال يسعى les députés l'UGTA les années passées, ils ont eu plus de 40 députés. قال لك تخدم la politique. Mais s'il y a ce qu'on nous ne faisons pas de la politique partisane, mais نخدم تسارتيت les syndicats, nous faisons de la politique syndicale. وكيون غير من عديس. Donc في تقارا إما كاين انا كشمنا اني la formation, voilà. تروح تبارتيسيبي dans une formation syndicale تكوين نقابي eh ben tu t'absentes bien sûr. زرد بلي الى قد ال syndicat نينيك ذا المالو نينيك راه كيخلصن il va te payer داغن mis à la disposition وين قال les détachés mis à la disposition des syndicats تورا قرناك اذا قد ال syndicat نينيك راه كيخلصن هذا شو تسكر les subventions كي دا مليار اكيد تخدم ضويه ضي l'UGTA par بيس دابا ماشي مليار يستاكل كي دا مليار ادخل صغويديو تخدم الغوري غير دينا تاكل 20 مليون هي تاكل وسكواس وهي تاكل سنسي شكارن دينا donc الولا كيقبلن هادي يخدم باطل الراوي صدقي من الشهر entre-temps les députés, par exemple, les députés, c'était un mandat électif. دا فوتي فلاس الشعب نكوني فوتي فلان خدام ايه ويداك دارك ساسنا ال salaire نيا mais تخلص 40 مليون ماشي هذا ال salaire نسيت كان ال salaire 30 مليون 40 مليون مثلا vraiment من ال pouvoir d'achat ولا عاد. Donc الى القانون اديري في مدنا نكوني دايما سوتر le retrait pur et simple. عاود كاسي بوعلام في تمثلت la grève الى toujours minimum يعني كشي مكتوره تمثلت تاكي خاطر تاسي تقت فلاس هذا ولا c'est logique يون ما la grève الى قضي لا minimum d'activité باش تبلوكينا الحالة ناس كوغيستان moyen pour casser la grève مكتوره شي. D'abord, la loi qui c'est pour casser la grève. ايغا زيك la 90 14 اديق la loi قال l'article الى قاك تخمض un préavis de grève اشعار بالاضراب الستينات 8 سنة à l'avance, 8 jours ouvrables. ثورة رانتي دي وكنا تخمل la grève تروح ذا خير السوتر l'ONU وزري غير تروح ذا تنقش ذا خير ترصد ذا خير وما تسوترد تخمل la grève خاطر les procédures نيا الى قد جمع اكوي خدامن الى قد فوتي الى قد يلي l'huissier de justice هادشي كاع راك طف 45 jours قريب صافي دير la grève ني دايد تروح وتسوارا دون نكوني غاسمي تخمم ال projet كيف كان كيران وهذا شوية داجو نند باللي كلا كرا les secteurs الحساسة قطاعات حساسة des secteurs sensibles اني ذا اثن منعن وخدمنا la grève mais ماشي des adolescents syndicaux نكوني نزرا عندي تكاتين انا وين كيخدم ندي تمورت الجزائر نحبس في الخدمة les grèves يا le secteur de l'éducation ساعة ال secteur de la santé ويا ذاك ولا حدود هضرنا راه mais ما نكوني ثورا ما نهضر كرا يتسلنا تقارن بزاف الاول les grèves شيوخات خدامين التربية oui mais وكينيا c'est pas une finalité. اسمرا تفكن حقوقنا اسمرا اين السترة خاطر préavis de grève ثني غير دخل la grève اروح حتى les problèmes الا كان قيمة الطبلة الا كتسيري ce qu'on appelle la conciliation الا كان يري كرانا غا représentant soit les ولاية القانون كي لا معنى نو تسابليكينا راه un représentant de l'inspection du travail مفتشية العمل وساوني الا كان يري un représentant du ministère du travail. مينو 3 سنين مثلا خم la grève حتى les problèmes وتسرانا راه يا ne répond pas, bien sûr نروح على la grève. إن كان ذا شو ساعة قري فاسليو إوا أداوي أموريو أثن توالوك تمورا نظر السنة كي كان دي فرنسا يظل يدفعن في le retrait في ناس في la loi. انا سنة بعد لا في la loi de retraite de فرنسا قيم كون انا كبو علم وشغال في الدغلا غورك مس بلاد جملة انا كنت هذا ما سي فرنسا سي بلاد زوف لك ما مرحبا سيسي. زول فلك سليم, زول سيدي سي خدام المغاربيه, زول دي سوالين المغاربية لو انا كاسين زول ينفقونيك الحرمات. مس بالعيد تورد les syndicats والسناكيز ont tiré sonnette d'alarme قارن la loi de le projet de loi qui va se c'était une menace les droits syndicaux, la menace le droit de grève, la menace قدش les syndicats, même la menace de l'existence les syndicats يتمورتنا. Bah, effectivement, bon, je suis pas un syndicaliste, باش كني يعني هذا هضره في ال côté كيما il est dans le domaine, il a bien expliqué la chose. كاين plus peut-être هضره sur le volet politique. نزرى depuis quand même ونصرو حرم بعيد mais depuis février مي ساكينة et surtout depuis la mise en place le chef d'État Abdelmajid Tebboune مثلا روقارو يتمورث ساكينة قوينتيد باش كني غادي يسعداي certaines directives يعني قويتي دي قوين les militaires بغانا هذا الشعب القرعات vu l'humiliation يسن يخدم depuis 4 ans, يعني depuis février ميلا الساكينة وثني جرات خدمنا كي نسني هوا وثني جرات سعدين le cinquième mandat نسن tranquillement سعدان forcé كنا كي نسني هوا سلا كان يند je ne crois pas نعم كي دينينك je ne crois pas مثلا député mais كينيش le confirme مثلا كينا ماشي كان on croit pas mais نزرا كي عندنا les députés كي تبوني déjà نتا كي قاعد ولا c'est un président illégitime, alors il peut rien faire. الساكيني غادي يقار تيبراثين تسارون زيك تسارون تيبراثين et بوتفليقه قارنتي les journalistes الساكي تسارون ناس تيبراثين نتا. Oui, mais on dirait que c'est pas la scène politique, il y a une stratégie, une stratégie pour fermer les secteurs, fermer les activités. يعني Exactement, هذيك تدو parce que ساكيني ونث سي تبون يعني وهما quelle personnalité غيك يعني est-ce que قاتني ادني c'est un acteur, il n'a aucune personnalité parce que il est là en train de signer parce que لا كرا الامور دي تمورث يكتدون مولاش ال président وتعدي ترى notamment certains codes et tout, certaines lois et tout. الساكيني نتا il est là ميزد فكان الحاجة هذه السنية السنية ما تسنيش ثواني لا يعني دوغالا في les syndicalistes في la dissolution la Ligue des droits de l'homme ديال الجزائر مرة زران الجزائريين زران comment ça s'est passé ورث كونفوكين ورزران باللي مثلا une affaire en justice ارمي ذا سمي دي faire le jugement. C'est ce qu'ils ont fait pour certaines associations, c'est la même chose. ساكيني قظن ار خدامن اشمي غاري خدامن tout simplement parce que تصفض les syndicalistes يكون انا نسعو نكون يعني دي ثمورث un mouvement syndical vraiment très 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 fort يجهدن ام ثمورا كيني البراني ثاني كيما مثلا peut-être il va confirmer غادي خطير لو كان نسعو vraiment un mouvement très fort syndicaliste ديال الجزائر زاد باللي زمرنا نخدم un appel en 24 heures, en 24 heures une grève générale هذا كل شيء يحبس كل شيء يغلق et ça va faire très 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 mal. اي وين الحكومة كيني غمصباط اللي غيقلان d'ailleurs اطاس يتزايد الناس militants اكس la grève générale ديال الجزائر autant que slogan كان la grève générale. Mais لو كان c'est vraiment des syndicalistes، يعني ماشي تيتا مثلا خدمنا مزمنا، c'est vraiment la force كاين syndicale ديال الجزائر، الحكومة كاع مصبط ويخدم راه اين سيهوال. C'est de là que الساكينة كي خدمن كيني je suis pas étonné تكمل كان في ال volet ما كني يكتب كني في تبون في les députés الى يخدم la dissolution l'APN، يخدم la dissolution l'APN parce que y avait encore quelques peut-être députés de l'opposition يخدم الخدمة سنيتو، et ben ils ont changé، certains des députés الساكيني، même les députés ام تبون مي عدا la loi، مي عدا la loi هذا رفدني في السن سنين رفدني في الساعة ديما رفدني في السن. Les députés ياكيني اساكيني، je ne sais pas quel niveau يسعن اما d'études اما ديال ال domaine، soit يعني syndicat نغ الخدمة نغ la finance، rien du tout، rien du tout. تسقسيض il peut même pas te répondre sur des articles، sur des lois. Alors اساكيني اين سن سعد نتا l'essentiel يسعى 40 مليون par mois، يسعى un véhicule de service، يسعى 5 Club des Pins، اي تحويس ادي روح غادي الناس ما يوعى غادي روح مو يوعى غادي تروح راه تساعد la loi hop. Ça veut dire الساكيني توران الجزائر ثغال تلحو القدرة الالهيه، هذا وين يتلحوا الجزائر économiquement parlant. قيموا كذا دوغا غنمشي خاطر surtout يعني la stratégie كي باش هذه c'est نتاع هذا كي قال c'est pour organiser les secteurs، مسي ابو علام مورا. Il organise pas les secteurs, non, il organise pas, اسمحي لي نقدر نو كان واقي، il organise pas les secteurs. الساكيني il est en train de tout faire، tout faire هذه اتي une guerre civile ديال الجزائر. اساكي باش يكرو ذا هذه رز خسار ديال الجزائر، parce que لو كان هذا انوض ان شاء الله نتصور شوية كي parce que كذوذ الجزائري il est conscient، يعدد sur beaucoup d'étapes يعني de grève، enfin de guerre civile، enfin pas de guerre civile mais عدد sur beaucoup d'étapes quand même douloureuses ديال الجزائر. اساكي كذوذ الجزائري il est vraiment conscient، يزرى la combine وذا فويا كينيا، خاطر هذا فو شي كيبغى اساكيني يبغى تروي ديال الجزائر، يبغى يكرو كذوذ باش يخدم une répression هادي سوف العسكر هادي يخدم une répression vis-à-vis de l'étranger et par rapport à la constitution algérienne، elle lui donne le droit de mettre de l'ordre ديال الجزائر quelles que soient les conséquences. المعنى سي زمرد يسوفر les chars باش كني ادي غضل ادي خدم اين le calme ديال الجزائر. Très bien، très bien. الكل عاوز غاس كان vraiment قرانا نقرفرو تمثال تاكيد هذاك شي ننفع هذا كل حال حال الوقت دينين مس بوانا مع مراد دوغالا ما يمدنا كي organiser c'est officiellement هذا فو كي قال faut organiser les secteurs، soit politique، soit les droits de l'homme، soit les syndicats. يعني ترى est-ce que vraiment هذا فو كشي تورا ذاك الشاكينس، est-ce que vraiment il essaie d'organiser les secteurs نا il essaie en train de créer une zizanie dans les secteurs نا essaie de هذه رافوسي ça fait les secteurs pour bien les contrôler؟ C'est quoi sa stratégie يا كينس؟ نعم، يعني نهضر يظل يخدم conférence de presse la CSA، الناس يدعينانيا باللي كس القانون كي غيدي بواكا، on les a mis en garde، حذرت اثنا تخلق ما يتقرا كاينين الفوضى، l'anarchie دي تموت. نكونو نبغى رانا وزار دينا القانون كي تخدم انسي وزار دينا، خاطر اش ما راه يدوض راني داون داين تغلقض في الليل تبضد زاد شو كني غاس انت devant la presse. ما لا يعدى القانون كي اسنر تيسورا انر les agréments. كل ساتاف c'est le premier syndicat autonome de l'Algérie en 1989، juste après l'ouverture démocratique. اسنر les agréments انك شمسي خامننا هذا الوان تشدو نيغدي au verrouillage في هاد fermer هاد غرقن كلش، l'existence même des syndicats، alors que نيغ زمرنا هذا توشين شوية تسرسيت n'importe quel pays، mais on ne doit pas toucher au champ syndical، c'est-à-dire à l'exercice، à libre exercice syndical. أيغا parce que ثوري ما يدينينا مثلا في les députés la formation ذي القانون كي لا. Alors l'article 54 ادي قار entre autres ام كي قد c'est un délégué syndical parmi ويكي إنك يثبت تكوين النقابيين إلى قد أدت بين بليك السعيد une formation syndicale نا une formation dans le domaine de la loi du travail. Mais après هذا شو تقارن juste après les articles قال لك باللي السعيد كان ازرف لل droit pour un syndicaliste. À 15 jours de formation دوك سواس يرني غتزقلي وتوخلص دارا ال syndicat اللي كيخلص، alors que pour les députés يلميور وكي النتيجه شحال تايا وزن تخدمنا la condition ايوا كنا تغال دلمير الى قد سبقنا دي شو سعيد comme compétences كرا الدبلوم كرا la formation كرا je ne sais pas. تروح كان كيف ال dossier اللي كتعدي هذا هو نيض لا danger فاشو في l'existence même des syndicats في la démocratie. وين نادر كليا bon اوري دينا ذا مثلا oui نكوني وين يخدم يخدم اكني كوفا ماشي كني كبغا حرشه وتسويعت ونو قادرة اي غير خاطر في الحق ان لا بعد سميتها كان ويدي غادي يسلن بالليك تيمريلي تم زواروت الحرك يبغانا c'est-à-dire la société civile ويدي يروحنا تسمرين الجزائريين ذنوكني la CSA يخدم انتينا المبادرات المجتمع المدني نخدم la rencontre la société civile نصاوض même نسدوك des partis ويد اون فغارا نروح نزراتن ويوغي غادي يهضر دوا ذنوكني سيدي سمليرن سيدي سملارن le 20 la dernière. Bien sûr الا الخدعه après تاكي c'est l'histoire ما ندرت mais oui le 24 اوت 2019 نسمرارد الجزائريين. Absolument. بس سي بوعلي مشيت ناد وليك يميت في دولة ناد يعني la loi كي ستوكل les syndicats، يعني معناه comme quoi malheureusement les syndicats دوك النارا هي الخلافات بالك كرات ولي comme quoi les lois si le pouvoir il a osé هادي شوف هاي loi تاعي كي تقرا c'est une loi catastrophique ترز les droits syndicaux parce que voilà comme quoi l'autre côté يودوك l'autre côté il n'y aura pas une réaction باش هذه سي حبس la loi. كاش راك شي تمثيل تاع يعني la force du syndic ال travail syndical تمورتنا بالك يخص خاطر وتمسامنا كاع رسم زاك شي مكتوره تمثيل. تنمير تيخص شو خدمه خدمنا غدا une pollution حاشاكم روينا غدا تسويع après 2019 شو خدمت زي ذاك دينا قال secteur l'éducation parce que ديني تيري تاطاس les grèves la protestation اقرا قريب 33 les syndicats، 33 syndicats dans un secteur، c'est-à-dire فضانا غامي باون في اللوح. ومن بعد اثناك دوغان هذا غانا ال danger قلنا la loi عندي بغانا نرتي سوره قلا 90 14 c'est-à-dire 1990 سوتورن de la il faut avoir une représentativité de 20% minimum الى قد 20% خدامين. وكير en 1990 عندها قال secteur l'éducation لنا لا ثلاثه les syndicats، bien sûr لا لا يو جي تي اف ان تي او زيك الى الساتف الى l'UNPEF تدرا اثنين pour l'histoire ذا يقلان ثلاثه سوترنا 20%. ثورة يمي خصوصا 33 les syndicats ومازال دارنون سوترنا 30% pour avoir la représentativité. امر نهضر في la démocratie الى انواري وتواري غاتي مورا l'Europe هذا انواري الجيراننا خدمن la moyenne entre 8 et 10% de représentativité. الجيران شحال تاهي ساعات في موراكا ساعات 5 confédérations نكون ثورة وساعة ولا ديوي. Donc لا شوف غير غادينا oui فضانا غيغار parce que اللي ويذني قبلن تبزنيسس ال syndicalisme قبلن كرا غي مكان بوين دي مكان سليسا ال syndicat l'exercice syndical اللي مخدمين ال syndicat ماشي دفعت حتى كي نزلنا des subventions كي l'ex directeur des relations du travail 2020 ني غاس je m'excuse du terme ني غاس وري غاس la réponse parce que يريد اللي كريا خدمت un bilan financier auprès d'un commissaire aux comptes ça rentre dans le cadre de la transparence. Ni il n'y a pas de problème, mais moi je vous demande et je vous mets au défi, ni vous publiez, ni خدمت ديال la presse اشحال يتساكم les subventions et les associations et les tous ني غاس فزوز ساتيف فزوز ساتيف ساكنه 10 مليون وسكواس من ميسني هو طبيعي ما قال له. طبيعي وقال لي طدي اللي يسيبو انا مثلا انا نهضر فوز كا لا apparemment سي فاتي ساعدي c'est ال parlement ونظلم كي نكونوا. وين عندنا البرلمان عندنا كيسني هو هني. بصح ترى c'est quoi la réaction؟ c'est sûr نسهم ما إلا يعدل la loi، c'est quoi la réaction؟ c'est quoi؟ اشو دسنو من بعد؟ ثنمير ونقيم راه ونتراجع راه يفاس نغدا لكن قارات كروازي غاتنا راكا ند باللي كثنا بان كرا الولايات وين قال لو جي تاعها قلنا نو دابو نودي داغن كرا les fédérations سد الولايات وتني عجيب الحال مثلا déjà بدانا خدمنا les communiqués ونسعات. يا سند l'UGTA الفقايت الى الحجار ذا ils ont refusé l'UGTA الحجار، ils ont refusé la loi كاع. la loi لا لي ولاية نظن ثاني sont en train de تخدم les communiqués اكديني نغدو تشاورنا راه و même à la tête l'UGTA ils sont contre cette loi. نياك يغرس ليا ça les touche directement. اي بصح ال problème ترى c'est voilà ما يوكي هذا فوق يفاتي سعدي ومن بعد. هذا قريت تسدو voilà كي هاك شو قلال توراني هاك القيمة راه كاين croiser les bras نخدم يظل une conférence ذا شو نديسيدي ننا ديال يوم دينا ادي contacter غادي السيول الي syndicats نظن نبغى نسيو ساعة خاطر لو ذاك دا غني تيهضر ديال يوم وحدس تورا نبغى نروح نسذاك الغاشية اكلي نخدم ما شفير le 16 افريل عدان نجمع 29 les syndicats عندي نروح la grève سميت النان les augmentations للناس دروس نجمع 29 les syndicats إمي راعوذ بلا كلمة انا كي قال coordinateur كي présider la réunion نروح ال président يناك الصح ايني وندن في كاكايا دروس malgré le ministre du travail ولاش شو دينا راك جانا donc parce que تمثال تاع تاعنا راه كان يو syndicat وتاعنا راه كان la CSA ني سي تزواره تاعنا كل syndicats تاعنا كي خدام الجزائر تاعنا l'Algérie خاطر même l'image de l'Algérie الصوره زعما كانت تبان الجزائر la démocratie en Algérie نكوني نقرا ديراق ادفين اكني وترحال ونتروح على chaque fois Genève devant ال pays تينا الجزائر استقرنا. يعني ما لا دافو يتفقروا تمثال تاكي تروح مع la grève، c'est ça؟ يعني la pression تسعى كيفاش نون. ذا شو نسعى النظام من كنا ان شاء الله نتصوض اي غار هذاك دينا ديال la loi de finances 2022 ونسقرشيت ذاكيني إلين 10 جونفي ديال المغاربية les députés كينا فينا الدار يقر في الدنيا في توس سنين كان داخل زعما هضرنا هاد الشغل اسنفكن شوية الهضرة et puis لا تكفوا la récréation اسينين ريحت les mêmes ني ديكات ديك يقارنوا قبيلة هذه voter oui voter pour la suppression هذيك سن les subventions في les produits de première nécessité 14 les produits. À la fin تعدى فوتيت تبون إنك non, on va pas l'appliquer et jusqu'à présent elle n'est pas appliquée. Donc oui كيما خاص ساعات نكونوا نتادو نتغامر كانيا ونتراجع هذا شارع الدينين وكتفرغانا كرا برفع عندنا السياسة نندو va saisir le président ورين طبرات ال président on va attendre كاين خدمنا compte 2019 نرجع ولاش نروح البيتي ولا نرجعوا la réponse لينس en attendant ني راهي اد نجمع les syndicats نظن نقراو contact وقبل اداسن même l'UGTA mais ما تبغى تروح وحدس l'essentiel الدينية ننتي ونقبيل راه ويا تروح وحدس ولاش فلاس راه خاطر l'objectif ديوان. Donc كنخدم une alliance conjoncturelle نبغي غادينيا بالليك pour le bien de l'Algérie le projet ياكيا ولي لا قال هذا عدي ونكوني ونتغامر كاكي les bras croisés. D'ailleurs la une réunion jeudi ياكيا ça veut dire كيقرا نتحرك malgré ثغر السواد mais اقرا نتحرك شوية نزمر. Très bien, absolument. ماس البلاد جميع يعني تحرك نسوي شي زمر خاطر الحالة تاع السيلات مرتنا زراميك زمان تصفان قوانين نظن بام تخدم la grève يعني c'est un crime. Mais سي بلاد يعني دوغال على استراتيجي ودافو ياكي هم كي درنا غير الحو étape par étape, secteur par secteur يكافا نسيرتي تاع ثاني سوايج جبتني دار غورس ناوي حان اللي menace c'est l'agrément سن ومن بعد les ligues des droits de l'homme ومن بعد مغناسن ومن بعد les syndicats. C'est ça تورا نلحو une société fermée de la dictature complète. هم كتوالي شي كخطا كتوالي انا ما يكملوا فري كان الحوار الحالة exacte كتوالي. هذا هو كاين la politique نستفان كسياسيوم داك عمورينيك ils sont en train de nous pousser يعني كني غندير في الصوره fermer يعني كني غنسرحي كلش انتخاب كاين de mon côté يعني je lui donne pas un conseil parce que il est ancien et mais c'est un avis que je veux donner. Il faut jamais lâcher, il faut jamais remettre les clés. Parce que nous, exactement ذاك يبغان اشيمي ذاك يبغان كيك دينيا peut-être تزريت mais encore plus loin خاطر كون ما كشيني par exemple ذوذي لا كشيني par exemple ما راه تروحم c'est pas que vous fermez غتكسم ال syndicat كينو اداوين d'autres personnes, ils vont créer un syndicat امام كونوي باش كنا ديني par rapport à l'étranger اثاني لا هو يخدمك نسي هو la preuve اثنا ولت نيت تزوار ديك سما كان يدينا مثلا سليم داش قال انا كي entre les syndicats et tout sûrement, mais c'est sûr parce que عرضنا تخدم même الحراك dernièrement مازال تخدم لنا ثورة c'est كدير نكراون ويقال les manipulateurs باش كني غادر وين le travail وين كني متسمسهم راه كوي نيتو ثورة دوغالا c'est l'histoire de la politique de diviser pour mieux régner كي كيخدم انه ثاني دوغالا la question كاينك فو دافون par rapport à la répression. السكين هذا il est vraiment aux aguets يعني il est vraiment au pied du mur. Alors il est obligé نتسا le travail يعني j'allais dire démocratique المحالك de travail يعني de dictateur, il est obligé de faire انشتاكيني. Pourquoi? Parce que يزرا اطاس les secteurs déjà اكذوذ il arrive pas à le manipuler, il est en train de faire une répression terrible في الناس. ومن بعد ككواين ادي روحنا par exemple باش كني ادي une solution يتمورت ادي يفغ كواين يدي proposer نتا يكفا غادي يخدم نتا الا قصد يخدم ازدي يخدم un mur ازدي يخدم الحيط. Les associations par exemple, et il a dissous plusieurs associations dont Taraj, qui sont proches de Smith du peuple, يقدان الحراك يدهضرن في le changement. يكسيثن les partis politiques يقيمن دي l'opposition يقيمن دي l'opposition, il les a يغلق فلاسن يعني اما les poursuites judiciaires اما les menaces de dissolution, tout. Par contre, ce qui est bizarre يعني c'est à son image واذا كاين نسي طبيل نسي قارنوي يلها وين كتخدمم نكون قلا يذوني tout با واذا كلهان كملنا سن مازال ساكنه سن تدريمت مازال ساكنه سن des subventions سرحنا سن خدمني سن. C'est pour ça ساكيني هذا بويا كيني il fait tout, mais vraiment tout, pour se maintenir. كيني ساكيني pardon, c'est qu'est-ce que je dis يعني يوكدو الجزائريه مره كن ميلا سنين الحمد لله ساكيني الاكسجين ماشي ذك فوسو ذا بويا كي قلا c'est tout, parce que يكون ذك فوسي سي قلا لو كان بالك زعما راه كاين 50% des Algériens بالك اهث موثنا كويس. C'est pour ça ساكيني il est en train de tout faire pour باش كني غادي سلاز الجزائريين. Quelque part, c'est comme la personne qui cherche à tout le système royal نزيك qui cherche يعني هذا يخدم اكل les moyens باش كني هذا فو plutôt اكدو ساكيني il va demander des excuses وكذو ذا وذا فو ياكيني مسبطلي اي ارواي ثاني نخدم نغلط نكون دي فغانا دي 2019 نغلط نكون ايك boycotter les élections 12 12 نغلط نكون ايك boycotter la constitution et ainsi de suite. شغل il est en train de il va dire une image à l'étranger النظام استشبح وكذو ذاكي mais اكذو ذا الجزائري il est conscient يزرى ذا شو يخدم يزرى كلشي كي عدا يزرى la situation actuelle malgré la répression ويتسري حرا وان شاء الله هكا كينا كنقارن عقبهم انا ما تبدل الجزائر ان شاء الله. ربي يعطيك الصحة سي بلعيد بوعلام عمورا اولا كارو يجمع عزيزن خاطر كيف فما اقدر شاكين ثورا puisque vous êtes menacés هذه الخدمه نون la raison de vie les syndicats تمورتنا تشجع طفرات وسلوي تمورت ترجم la réponse نس c'est quoi الا تقم الطابلة كتنا pour négocier une nouvelle loi نا تكسم complètement تجمع قديم ما لا يقود فو donc انا الحال la grève, est-ce que la grève va toucher tous les secteurs? Comme d'habitude, le secteur de l'éducation qui va être touché le plus, ام كتوار بدا تيمساني ناقص بوال. سلمير تورا تكشف غير الزات بين قلنا la réalité سيدي donc نياك déjà قرا. En contact avec les syndicats de tous les secteurs. خاطر la CSA ماشي l'éducation كان la santé كذا اسمين صوضن 29 syndicats ولا دا نسمر نروح اكثر اذا هذا وندينا هضرات كل l'histoire لن يركز نتراوين دي تقول ونقبل رد وكتفرغ غير دي la CSA سمي دي فا la loi ياكي لان les syndicats كينان on va discuter article par article سنفك les propositions اكيد النظام كوي نتقد كران non الا يون ووال retrait d'abord داين زاك دينا توزنزلا دي ال ministère du Travail اسمي يدنا ال communiqué نغاد السياسه نناد باللي il faut retirer le retrait pur et simple ونهضر غير كل alors que نعاود شو كان كرا proposer des commissions اد نهضر article par donc نصوضاني دا c'est le refus même des syndicats يقول لنا كيسن اهضرن directement le retrait de ce projet. اسمرا نسفهم هكا تكتمورا كنت نظن oui après s'il faut نقيم ماشي لا négocier انا مشاور في القانون كاع كي خاطر كي ما نهضر. Moi, je représente les travailleurs, je fais pas de la politique, je fais de la politique syndicale, mais ال politique عند النظر نخدم عند النظر mais maintenant ندوي qui je représente قران ساعه ال conseil national ساعه في conseil national نروح نهضر bien sûr دي فرنسا la loi de la retraite اتن السبعه كي سري ال ministre des comptes يقرب ليك ال Trésor public des comptes واقيلا كان غير غير oui, il n'y a pas de problème, bon, je sais qu'on ne peut pas faire la comparaison, mais nous connaissons l'essentiel. La loi أتكسن إميرا نهضر. أسمى ديني le projet il est retiré سحب المشروع إميرا نهضر. Pour le moment زمير غير ديني غير la vote. Mais موت كيسنا راه سعدات أكيد النكا يمكن غير لان يركز نتراوي. دي ثمورتاكيا إكزمرن أذنا غن في ثمورت إكزمرن أذنا في la démocratie ونقبل رد هذا déjà يزمر غادا دينيا انجل وقت الوقت. ان شاء الله سي على كل حال مشكل هذه عندنا التعديلات دوغ غورنا غاد تفهموا exactement ça sera quoi la réaction السياسيه تنميتي كيك عزيزين بوعلام مع مراد مدبار ونمالو la SATEF qui membre actif de la coordination les syndicats la CSA إذا كنت سيد زي تنمية مقاطع مع عزيزين بلاد جمالك شكرا تستجمع تعطيك الصحة مثل دسيكوكينا في كان تم كيف تمثل تاكي معنا سي فرنسا هذا نكون نتمنى شكرا تاكي الحالات مرتنا دفكر ربي الخير على كل حال. ودنا قبل لنا ربي تاعنا نشر وزكا. السلام عليكم ورحمة الله.